اسمي حسن محمد الرام، مهندس بحري في السويس، عاطل عن العمل، وهي دي مشكلة معظم السويس. 80% من اللي بيشتغلوا في السويس مش من السويس أصلا. عندنا 35,000 عمالة جاهزة للشغل بس هم في حالة بطالة، وكمان مفيش الطريق البديل إن هم يشتغلوا في حاجة تانية. مفيش ستارت ابس كتير في السويس. يمكن من أكتر المشاكل النظافة، عدم ثقافة، مشكلة الطاقة عموما. في السويس في مصادر كتير جدا ممكن تجيب فلوس، أبسطها البحر. عندنا المينا، عندنا شركات الطاقة، شركات الأسمنت. عندنا حركة تجارة كويسة جدا ما بين المحافظات، احنا قريبين من القاهرة، من اسماعيلية، من البحر الأحمر. احنا محتاجين ان احنا نحرك الموارد دي. لو احنا ركزنا عليها هيكون السويس ليها شكل تاني في المستقبل. عطشانين ثقافة، عطشانين فن، عطشانين كل حاجة. الفرص اللي موجوده للشباب بره القاهره قليله جدا جدا جدا. بنحاول قدرنا مده من خلال الحضانه ومن خلال المشاريع التانيه اللي الجمعيه بتنفذها ان احنا نخرج بره القاهره. ابتدينا المشروع بتاع خليها سويسي بان احنا عملنا اعلان عن المسابقه نشجع بيه الشباب السويسي ان هو يتقدم بمشروعه للاحتضان وللدعم المالي اللي مقدماه العربيه الاسمنت. Since 2004, we've been working in the Governorate of Suez. Although there is a lot of multinationals or big industrial groups, it's lacking the small network of SMEs. خدنا كل الابلكيشنز اللي فيها فكره قد تكون كويسه او ممكن يكون في امل من تنفيذها، وعملنا الفاليديشن فيز اللي هي المرحله اللي احنا بنحاول نثبت فيها انه المشروع ده مشروع لما اشتغل عليه هينجح. We are prioritizing those that are tackling issues like waste management, energy, the most pressing issues for the Governorate of Suez. كان في مدربين كتير جم اشتغلوا مع الشباب في المرحله دي، بيشتغلوا بكل حماس ومقدرين الفرصه اللي متقدمه لهم. المكان ده كله معمول عشان خاطر السوشيال انتربرينور والمشاريع بتاعتهم. We want to see is a society that generates individuals that can tackle the issues that the society have by themselves by creating companies that can help where the society needs help. أنا اسمي محمد رضا، مؤسس شركة إيكوباليت. اسمي عبد الرحمن محمد عباس من السويس. أنا اسمي رضا رمضان. مصطفى السويسي، مؤسس معدية. المشروع بتاعي هيبدأ يشتغل على إن هو يستخدم إزاي المساحات البحرية الموجودة على الشاطئ بخصوص موضوع السيويد. إيكوباليت مينلي أصلا بتعمل زراعة الأسطح أو أي أوبن سبيس موجودة فوق البيوت أو فوق مدارس، مستشفيات، أي مكان أوبن، عشان نبدأ ننظف البيئة وفي نفس الوقت نبدأ نستخدمها كأكل في الصناعات في التجارة. إحنا في السويس مدينة صناعية، فبنحاول إحنا ندخل نشاط تاني. مشكلة مشروعنا باختصار شديد هي المنظر اللي لو انتوا لفيتوا في السويس هتبقوا شفتوه. الزبالة هنا في السويس هي من أكبر العوائق اللي بتقابل المحافظة. عايزين نرسخ سياسة فصل المخلفات بين الشعب عشان نحاول نقضي شوية على الظاهرة دي. نحاول نخلي المنظر اللي في الشارع أبقى أنا كمواطنة ماشية أبقى مرتاحة. بناخد الزبالة بنلمها نعمل لها كولكتنج وبعدين عزل وبعدين نعمل لها ريسايكلينج معين بنحولها لطاقة بديلة. الطاقة البديلة اللي هنستخدمها في المصانع السخنة اللي هي كتيرة قوي قوي. مشروعي إعادة تدوير الكاوتش، بتساعد على نظافة البيئة وبتوفر فرص عمل للشباب. مشروع الطاقة الشمسية بداية وحلول. نعمل إن احنا نحل جزء من موضوع الطاقة. بنعمل إن احنا نبني أول محطة للطاقة الشمسية في السويس. شباب في السويس ما يعرفش ايه الطريق التاني غير الشركات الحكومية اللي هم شافوها مع والدهم او مامتهم. ده اللي احنا بنحاول نغيره، ان نغير الثقافة دي من خلال ان احنا نوفر اماكن زي جريك كامبس في الجامعة الامريكية ونظبط مناخ كويس للعمل. فن هنا وثقافة، اعلام، كل ده غايب. معدية حاولت تعمل ده.
احنا عايزين نغير، فعشان كده جينا وسط الناس اللي احنا عايزين نغيرهم دول، يمكن يعني نعرف نعمل حاجه. هنا كيدز اريا، هنا مكان سناكس وايس كريم، حاجه كده مشروع شباب برضو عرضوا علينا فكره واحنا وافقنا طبعا ان هتبقى حاجه جديده، حاجه شبهنا يعني. هنا كالوس والمسرح، ده مكان للورش ومكان لكورك سبيس. التغيير نفسي اشوفه ان نحل مشاكلنا عموما، يعني موضوع القمامه، موضوع الزحام. نفسي اشوف ان كل المصادر وكل الحاجات اللي ممكن نستخدمها في السويس نستخدمها بشكل صح. نفسي اشوف اهل السويس الاصليين بقى. عايز اشوف السويس خضراء، عايز اشوفها نظيفه، عايز اشوفها منتجه. ان هي تبقى من المحافظات الصناعيه الكبيره، في نفس الوقت من المحافظات اللي تحافظ على البيئه وتقدم حاجه جديده، زي ما بيقولوا عروسه البحر الاحمر. السويس متميزه بس محتاجه بس نحرك المايه شويه.